السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو السابق شفنا ليفر جورنال، وفي هذا الفيديو غادي نتعرفوا على الغران ليفر. Un grand livre est composé de l'ensemble des comptes de l'entreprise qui figurent au journal. Il est utilisé en comptabilité pour l'ouverture et le suivi des comptes. إذن الغران ليفر هو مجموعة من لي كونت اللي عندنا في ليفر جورنال، وكيكون مرتب من الكلاس 1 بلي كونت ديالو جميع، ثم لي كونت ديال الكلاس 2 يعني ديال لاكتيف ايموبيليزي، وبهكا كنبقاو نحطو جميع لي كونت بالترتيب ديالهم، وكنكملو لي كونت ديال الكلاس 3 ولي كونت ديال الكلاس 4 باسيف سيركولون، ولي كونت ديال تريزوري اكتيف، ولي كونت ديال تريزوري باسيف، ولي كونت ديال الكلاس 6 ولي كونت ديال الكلاس 7. لكن السؤال هو شنو غادي نستافد من هذا الغران ليفر؟ الغران ليفر كيتميز بمجموعه من الخاصيات وكيعطيني مجموعه ديال المعلومات. اولا في الغران ليفر كنلقى جميع لي كونت مرتبين بالترتيب ديال البلان كونطابل. الخاصيه الثانيه انه فاش كنبغي نراجع واحد الكونت معين كنلقى فيه جميع المعلومات، وهاد المعلومات هما اولا كيعطيني السولد انيسيال، وكيعطيني لي ترانزاكسيون يعني دوك لي موفمون اللي دازو من داك الكونت، واهم حاجه كنلقى فيها هو السولد. السولد كيكون يا اما سولد ديبيتور او لا سولد كريديتور. نشوفوا مثلا انا باغي نراجع الكونت كيس، نشوف ياك ما نسيت او لا زدت شي اوبيراسيون، او لا فاش كنبغي نتاكد واش السولد اللي عندي في الكونت كيس في لا كونطابيليتي هو اللي عندي ريالمون. اذا كنمشي للكونت كيس في الغران ليفر وكندير لا فيريفيكاسيون ديالي. عندي الكونت كيس ديالي وبالديبي والكريدي ديالو. دونك في الغران ليفر كنلقى السولد انيسيال، مثلا عندي السولد انيسيال ب 10000 درهم، وعندي لي موفمون اللي دازو من لا كيس كيكونوا بلا دات ديالهم وبلي مونطون، كيكون عندي مجموعه ديال لي زوبيراسيون اللي دازو او لي موفمون اللي دازو من لا كيس، واهم حاجه واللي هو السولد. وفي هذه الحاله هذه عندي السولد ديبيتور. دونك الغران ليفر كيعطيني هاد الخاصيات. بالنسبه للسولد انيسيال فكنجيبو بالبيلون، وبالنسبه لي موفمون يعني هاد لي زوبيراسيون اللي عندي في لاكيس كنجيبهم من ليفر جورنال ديالي، وبالنسبه للسولد ديبيتور فكنكالكوليه. وهذا الشيء كيطبق على جميع لي كونت اللي عندي في البيلون وفي الجورنال. نشوفوا واحد لابليكاسيون. بالنسبه لهذا الجورنال فهو اللي خدمنا فاش في الفيديو السابق فاش شرحنا ليفر جورنال، وهو علاش غادي نطبقوا الغران ليفر ديالنا. باش نقادو الليفر ديالنا قلنا كنمشيو من لي كونت ديال الكلاس 1 حتى لي كونت ديال الكلاس 7. دونك اولا غادي نحطو لي كونت دو لا كلاس 1. بالنسبه لهاد الكلاس 1 عندنا فيه الكونت الاول واللي هو بالنيميرو دو كونت 11 17 واللي هو الكابيتال سوسيال. وبالنسبه للسولد انيسيال غيكون عندنا في الكريدي واللي هو 867000. اذا غيكون عندنا السولد كريديتور ديال 867000. الكونت الثاني هو empreinte auprès des établissements de crédit وبالنيميرو دو كونت 1781، وغيكون عندنا السولد انيسيال بالقيمه ديال 800000. اذا السولد كريديتور هو 800000. وبهكا كنبقاو مستمرين وكنقادو جميع لي كونت اللي عندنا ديال الكلاس 2 او الكلاس 3 الكلاس 4 الكلاس 5 الكلاس 6 او الكلاس 7 تنكملو. ناخذ مثال اخر، مثلا الكونت ديال لا بنك. فبالنسبه للا بنك نيميرو دو كونت ديالو 51 41، وغيكون عندنا السولد انيسيال ديالنا هو 170000 درهم. وبالنسبه لي موفمون غادي نقلبوا في الجورنال ديالنا فيما كان عندنا الكونت بنك فكناخذوه وكنديرو وكنحطوه في الكونت شيماتيك ديالنا. اذا عندنا لا بنك نهار 3 نوفمبر، دونك 100000 غادي تكون عندنا في الكريدي، وعندنا عاوتاني لا بنك نهار 25، اذا غادي تكون عندنا 400 في الكريدي. دونك بهكا درنا السولد انيسيال ودرنا لي موفمون اللي دازو عندنا من لا بنك، وبهكا غادي نكالكوليو السولد ديالنا. وفي هذه الحاله هذه غيكون عندنا السولد كريديتور ديال
270,400. وبهكا كنبقاو غاديين تنكملوا جميع لي كونط اللي عندنا في الليفر جورنال ديالنا. اذا فاش كنكملوا جميع لي كونط فكنلقاو الليفر جورنال ديالنا على هذا الشكل. بالنسبه لي كونط دو لا كلاس 1 كنلقاو عندنا فيهم جوج ديال لي كونط، الكابيتال و لومبرانت اوبري دي ايتابليسمون دو كريدي. وبالنسبه لي كونط دو لا كلاس 2 كنلقاو عندنا 5 ديال لي كونط اللي هما فري دو كونستيتيسيون، فون كوميرسيال، تيران، كونستركسيون، ماتيريال دو ترونسبور. وفي الكلاس 3 غادي نلقاو عندنا واحد الكونط اللي هو ديال الكليون بالنيميرو دو كونط 34 21. وبالنسبه لي كونط دو لا كلاس 4 غادي نلقاو عندنا فيه واحد الكونط اللي هو ديال الفورنيسور. وبالنسبه للكونط 5 عندنا فيه جوج ديال لي كونط اللي هو ديال لا بنك وديال لا كيس. ومثلا فاش كنجي كنبغي ندير لا فيريفيكاسيون مثلا الكونط ديال لا بنك من الكرون ليفر كنعرف بانه السولد انيسيال ديالي هو 170,000 درهم. وبالنسبه للموفمون اللي كانوا عندي وسط العام كانت عندي 100,000، وكانت من بعد عندي لوبيراسيون الخامسه كانت عندي 400، ولوبيراسيون السادسه كانت عندي هي 30,000. وبالنسبه للبنك عندي سولد ديبيتور ديال 39,600. دونك هذه معلومه جد مهمه اللي كيعطيها ليا الكرون ليفر. نكملوا الكرون ليفر ديالنا. وبالنسبه لي كونط دو لا كلاس 6 كنلقاو عندنا 3 ديال لي كونط: achat de marchandises, service bancaire, pénalité et amende fiscale. وبالنسبه للكلاس 7 فكنلقاو واحد الكونط اللي هو فونت دو مارشانديز. دونك بهكا كنكون كملت جميع لي كونط اللي عندي في البيلون واللي عندي في الجورنال. كخلاصه اذا الكرون ليفر كنقادو من خلال لي زوبيراسيون اللي عندي في البيلون واللي عندي في الليفر جورنال. وقلنا انه كيترتب بنفس الترتيب ديال البلان كونطابل. والليفر جورنال عنده ميزه انني كنلقى فيه جميع لي زوبيراسيون اللي دارتهم لونتربريز مرتبين وكيوضح ليا فيهم السولد انيسيال اللي كنجيبو من البيلون، وعندي فيه جميع لي ترانزاكسيون اللي خاصين بكل كونت واللي كنجيبهم من الليفر جورنال، وفي الاخير كيعطيني السولد ديال كل كونت. وبهكا غادي نكونوا كملنا الفيديو ديالنا، وفي الفيديو الماجي غادي نتعرفوا على لا بالانس.